يا هلا ومية هلا، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ إن شاء الله بخير وصحة وعافية. اليوم طلعتنا وجولتنا بالمنصور، جولة سريعة هنا، جولة ملابس للدوام. طلعنا هنا متأخرين وازدحامات مو طبيعية ما شاء الله على العالم، فيعني على أبواب مدارس وهذه، فالعالم تشتري يعني ازدحامات بهيج أماكن. فهنا طبينا للمولات ولل شو اسمه، هل قدرت أصوره. اشتريت كم غرض أخذنا، وافترن شوية على عطور، أخذوا عطور ورجعنا للبيت. لأن مو يعني ما بس معاول يعني أخلص شغلاتي وأرجع، يعني لأن ازدحام، يعني محلات الطبية أو المول أو الهذي، يعني موسم مال مدارس وهذه، فالعالم تشتري ما شاء الله. هنا أخذنا كم غرض ورجعنا للبيت. فهجورة رادت من عندي، طبعا دا أسوي العشاء وهذه، فرادت من عندي هجورة أنه تريد تسوي هي تراب الملوك، يعني هي تسوي. قالت لي بس أوقفي يمي ماما. فهنا بلشت بي البسكت، طحنته وسوت الكريم هماتين مالته. هنا راح يصير يعني شوية يعني خفيف، بس ماكو يعني اشكال، يعني تخليه بالثلاجة مدة يعني ربع ساعة نص ساعة، تلقيه يعني ثخين او جامد، يعني مو جامد كلش، يعني ينوكل. هنا خلت عليه الكريم والمي، وخلت هنا هسه هاي قشطة، باكيت مال قشطة بلشت بيه، سوته وكملته. هنا بهاي خاشوقتها الحلوة، هاي مالتها تشتغل بيها نفسها أو تاكل بيها موطات الشغلاتها الكاكاو اللي تجيبه. فهنا بلشت تسوي، هنا ساعدتها أنا شوية، ما تقبل طبعا قوة. بديت أساعدها هنا حتى أسرع، لأن كلش تعبت، تعبانة من برا ويردون عشاء، فهنا واقفة وياها، ما أقدر أعوفها وحدها، وما تقبل وحدة من البنات وياها إلا أني. قولي تعالي شوفيها. أنا قلت لهم سرعوا لي بالشغل لأن كلش تعبت. هنا تقريبا راح تخلي الطبقة الأخيرة مال البسكت، ووراها نبرش الكاكاو، أبرشه عليه، مسويته أني بالقناة، بس هي عجبها تسوي وتصوره، فلازم نعلم البنات يعني يقدرون يسوون شغلاتهم أحسن ما يشترون من برا، مرة مرتين يخرب عندها يجوز، وبعدين تبلش ينضبط بيدها. هنا قدرت تكمله على السريع. مخليها هواية شو اسمه. هنا كملتها، هسه أنا دا أخلي على شو اسمه البسكت الكاكاو. كملته. هنا راح يدخل هذا للثلاجة، يدخل للثلاجة ويبقى. هنا أنا بديت أسوي كباب، طبعا عجنت الكباب ورجعت لها. هنا أنا هاي عندي بصل وفلفل وشجر وطماطة وليمون. ذبيت محضرة الطعام. انثرمن اول مرة، بعدين خليت اللحم وخليت النعناع. النعناع اني قلت لكم سويته طبخات واخليه بالمجمدة، يعني كياسة يا ما بحافظة اخليه هنا يكمل عندي. طبعا هنا دا تشتغل وتنظف بالمطبخ، البنات دا يشتغلون واني اشتغل وحدي هنا، لان دا يعزلن بالغراض اللي سوتها هجورة. هنا خليت ملح، خليت بهارات، وخليت طحين، وتبلش تنعجن وحدها. هنا هاي كملت عندي العجينة. هنا راح نبدي نقلع على السريع. لا تنسون الاشتراك بالقناة، تعليقاتكم الحلوة ولايكاتكم الأحلى. هنا كمل عندي.